مرحبا, welcome to A Academy, Chapter 10, Bio 102, Part 4. فالحين بنتحكي عن السيل سايكل أو السايكل of life بشكل عام. A life cycle is all the reproductive events that occur from one generation to the next similar generation. يعني كل العمليات اللي تصير عشان التكاثر ما بين الجنريشن والجنريشن اللي عقبه هالفترة كامل نسميها life cycle. in plants haploid multicellular individuals في plants ممكن يكونون يعني في مراحل ممكن انها تكون haploid ومراحل diploid. اوكي, فالhaploid multicellular individuals نسميهم gametophytes. إنزين, alternate with diploid multicellular individuals which we call sporophytes. إنزين, يعني دورة الحياة اللايف سايكل مالت النبات تكون gametophyte بعدين sporophyte بعدين gametophyte بعدين sporophyte. إنزين, يعني وش يعني haploid diploid haploid diploid. إنزين, نفس ما موجود مني طبعا هذا بين الجيل والجيل اللي عقبه وكذي. فأقول لكم Moses are haploid most of their life cycle. يعني Moses يكونون في معظم اللايف سايكل مالتهم معظم الوقت يعني يكونون haploid. فبراويكم الموزز هادي لينهم. اوكي, انزين, فهاد لين يعني معظم الوقت مالت دورة حياتهم يقضونها وهم haploid. انزين, يقول لكم in fungi and most algae يعني في الفطريات ومعظم الطحالب only the zygote is diploid. بس الزيغات هو اللي يكون diploid, باقي المراحل كلها تكون haploid. اوكي, ليش؟ لأن عقب الفرتيليزيشن يطلع الزيغات اللي هو diploid, وفي هذه المخلوقات الحية الفنجاي وبعض الطحالب أو معظم الطحالب شو يصير؟ الزيغات يصير له مايوزز, فخلاص دايركت مرة ثانية يصير haploid. اوكي, in higher plants, algae and fungi, gametes are produced by haploid individuals. يعني in higher plants, algae و fungi قصدهم اعتقد قصدهم ان شفتون لين هذا التوزيع مال مملكة المخلوقات الحية ما ادري, وفي يكون يعني بعض المخلوقات الحية يكونون higher class من الثانيين. المهم قصدهم دلين فيهم ويش او انهم متطورين او شي كذي, ان الجاميتس يكونون ناتجين عن الهابلويد individuals. اوكي, فمني بس قاعد اراويكم. شوفوا هذا الازرق كامل هابلويد واللي فوق الوردي صاير ديبلويد. انزين, فاول شي عندنا السبوروفايت multicellular diploid. اوكي, هذه السبوروفايت طبعا تكون شنو؟ تكون ديبلويد. اوكي, تكون ديبلويد. انا ما رش قلت مساعة. انزين, السبوروفايت الديبلويد يصير لها مايوزز فيطلعون الهابلويد سبورز, بعدين دلين الهابلويد سبورز يصير لهم مايتوزز فيكبر حجمهم ويصيرون جاميتوفايتس لهم هابلويد بعد. الجاميتوفايتس عن طريق الميتوزز يطلعون جاميتس, بعدين هذولين الجاميتس يصير لهم fertilization, they fuse together ويطلع هذا الزيغات اللي بعدين يكبر ويصير سبوروفايت, والسبوروفايت بعدين يسوي مايوزز ويطلعون هابلويد سبورز وتتكرر الدورة over and over. اوكي, انزين, هذا في البلانتس. الحين نجي للهيومنز. in humans somatic cells are diploid and multiply by mitosis. السوماتيك cells هم البادي cells يعني non-sex cells. اوكي,
the only haploid cells produced are gametes. الهابلويد cells اللي ينتجهم جسم الإنسان الوحيدين هم الجاميتس. أوكي، فعملية إنتاج الجاميتس اسمها gametogenesis. This is just the process of gamete formation. لأن الجاميتس ممكن يكونون نوعين، للمذكر أو للمؤنث. Okay, in males meiosis is part of spermatogenesis, which is يعني the formation of the sperm. Okay, بينما in females meiosis is part of oogenesis, which is the formation or the production of eggs. Okay, فطبعا in males قلنا احنا كان تذكرون في الفيديو اللي طاف ان الميوزز مو بس يصير في فترة معينة من عمر الانسان، بعد يصير في اعضاء معينة مو في كل الجسم، فالاعضاء اللي يصير فيها مخصصة. اوكي، in males spermatogenesis occurs in the testis، يصير في التستس. اوكي، معناتها في الخصية. in females oogenesis occurs in the ovaries. okay, which is الرحم. فالميوزيس is like more specific، يكون في فترة معينة وفي أعضاء معينة. إنزين، after birth mitotic cell division is involved in growth and tissue regeneration of stomach tissue. okay، فبعد الولادة after birth الميتوزز يساهم في الجروث، يساهم في يعني النمو، ويساهم بعد في tissue regeneration of somatic tissue. يعني الأنسجة مالت الجسم بعد ينتجها عن طريق الميتوزز. اوكي، this is يعني the human life cycle. فيقول لكم شلون تبتدي. A sperm and egg fuse at fertilization. the sperm والأج يلتحمون في عملية الفرتيليزيشن، إخصاب يعني. فالنتيجة تكون زيغات. هذا الزيغات شو يصير له؟ undergoes mitosis، يصير له mitosis عشان يكبر لما يصير جنين، بعدين يكبر صد جاهل وكذي. results in multicellular embryo. As a result of mitosis, each somatic cell in the body، نتيجة للميتوزز اللي صار، يعني قلنا الزيغات صار لها ميتوزس صح؟ عشان يكبر المخلوق الحي. فنتيجة هذا الميتوزس شو يصير؟ Each somatic cell in the body has a number of chromosomes as zygote. يعني قلنا إن الزيغات بيكون diploid أول شي، بيكون الهابلويد نمبر ماله 23 والديبلويد نمبر ماله 46. أوكي، فالزيغات كم كروموسوم عنده؟ 46. فكل الخلايا اللي بينتجون عن الميتوزز اللي بيصير لهذا الزيغات كلهم بيكون عندهم 46 chromosomes. هذا في الإنسان طبعا. and these cells have the same genetic makeup determined when zygote was formed. بيكون عندهم نفس الجينيتيك ميك اب، قصدهم نفس الجينيتيك انفورميشن، نفس الجينز. اوكي، نفس الترتيب مالهم كل شيء. ليش؟ لأنه ميتوزز، والميتوزز يعطيني identical. اوكي، فبيطلعون نفس الشيء. اوكي، بنتحكي عن spermatogenesis في الهيومنز. فيقول لكم the testis contains stem cells called spermatogonia. فالتستس فيها stem cells اسمهم spermatogonia، يعني هم الأساس لتكوين السبرمز. اوكي، فدلين السبرماتوغونيا شو يسوون؟ make primary spermatocytes، يسوون شيء اسمه primary spermatocytes. دلين primary spermatocytes undergo spermatogenesis، يعني دلين primary spermatocytes اللي جايين من السبرماتوغونيا يصير لهم أو تصير لهم عملية spermatogenesis. أوكي، فيقول لكم primary spermatocytes with 46 chromosomes undergo meiosis 1 to form 2 secondary spermatocytes. اوكي،
فالبرايمري spermatocytes عندهم 46 chromosomes معناتها diploid. اوكي. بعدين شو يصير لهم meiosis 1. meiosis 1 يعني ايش بيصيرون haploid الجدد. اوكي. فهذيلين الجدد شو اسميهم secondary spermatocytes. كل واحد بيكون عنده 23 duplicated chromosome لأن ندري إن هذه النتيجة مالت meiosis 1. أوكي. طبعا بيكونون haploid. السكندري بيكونون haploid. أوكي. لأن هم نتيجة لميوزيس 1. إنزين هذه السكندري spermatocytes شو يصير لهم meiosis 2. نتيجة الميوزيس 2 شو يطلع يعني يطلعون 4 spermatids. أوكي. هذين النتيجة مالت الميوزيس بشكل عام. يعني عقب ما نخلص meiosis 1 ونخلص meiosis 2 وش النتيجة النهائية؟ 4 spermatids. Meiosis produces haploid secondary spermatocytes and haploid spermatids. فمني قصدهم إن meiosis بيعطينا haploid، لكن شلون؟ في الميوزيس 1 النتيجة بتكون haploid secondary spermatocytes، وعقب meiosis 2 بتكون haploid spermatids. ف 4 spermatids differentiate into a visible sperm. دلين ال 4 spermatids اللي طلعوا عندنا يتطورون وتطرح عليهم بعض التعديلات، يعني إنه يتطورون ويصيرون sperms. أوكي. اللي هم ويش spermatozoa. أوكي. هذا الاسم العلمي مال السبرم spermatozoa. لا تفكرون يعني الأسامي تخربط. شوفوا بقول لكم شيء، لأن بنرد نروح للأجز وبنشوف نفس الأسامي بس مغيرين أول مقطع. يعني في السبرم بيحطون سبرماتو. أوكي. بس في الأجز بيحطون أوكي. فعشان نتذكر أحسن. أوكي. فأول واحد جونيا اللي هم الستم سيلز. اوكي. جونيا مال الستم سيلز، بعدين برايمري وبعدين سايتس. هذين اثنينهم الناتجين عن السبرماتوجونيا، وهم اللي بيصير لهم السبرماتوجينيسيس. اوكي. بعدين نفس الشيء secondary وسايتس. هذين نتيجة meiosis 1. spermatids بيكونون نتيجة meiosis 2، مني بيختلف الاسم عندك. والسبرماتيدز بيتطورون بيصيرون sperms اللي هم الاسم العلمي مالهم spermatozoa. اوكي. فخلنا نطالع اول شيء بدون ما نقرا باقي الحكي، بس بنطالع ده. اوكي. عشان يساعدكم ان تتذكرون. جونيا معناتها ويش؟ الاوجونيا يعني وين؟ يعني هي الستم سيلز. اوكي. بعدين primary sites. اوكي. فمعناته ان البرايمري oocytes هم اللي بيصير لهم ال oogenation كنا اسمه oogenesis. اوكي. هم اللي بيصير لهم الاوجينيزز. بعدين ايش بيطلع عندي؟ مني بيفرق شوية، بيطلع عندي secondary oocyte ويا polar body. اوكي. فحين بنتحكي عن تفاصيل. اول شيء ovaries contain stem cells called oogonia. الرحم فيه stem cells اسمهم oogonia. دلين الstem cells يطلعون لي الأوغونيا، يعني they produce primary oocytes. دلين the primary oocytes undergo oogenesis. okay. Primary oocytes begin oogenesis, but only a few continue at sexual maturity of female. يعني primary oocytes يبتدون في مرحلة أو عملية الأوغينيسيس، بس مو كلهم يكملون، بس شوية منهم يكملون at sexual maturity of female. okay. يعني عند النضوج مال الفيميل. okay. أو sexual maturity. okay. يعني قصدهم إن الأوغينيسيس دائما تصير، كل شهر تصير، بس مو كل شهر تكمل. عرفتون؟
انزين primary oocytes with 46 chromosomes undergo meiosis 1 to form 2 cells. اوكي يصير meiosis 1 للبرايمري oocytes يطلعون عندي 2 cells. الأولية أسميها secondary oocyte، الثانية أسميها polar body. السكندري oocyte هي اللي مستحوذة على الوضع. اوكي receives almost all of the cytoplasm، يعني مكوشة على كل شيء. and then which may divide or disintegrate. اوكي فهذا البولر بادي اما انه بعدين بيصير له انقسام ثاني او بيروح، يعني خلاص باي باي. and then the secondary oocyte begins meiosis 2 but stops at metaphase 2. السكندري oocyte يبدأ في الميوزيس 2 بس لين يوصل ميتافيز 2 يوقف، ما يكمل، يوقف، يشير يعني. انزين يشير، يطلع من مكانه يروح مكان غير، يطلع من الاوفري يروح ال uterine tube. انزين اللي هو يعني يطلع من تراولي، يطلع من الرحم يروح عنق الرحم شي كذي. انزين if there are no sperm the secondary oocyte degenerates. إذا ما في sperm فالsecondary oocyte خلاص يعني يتحلل وكذي. إنزين لكن if there are sperm، إذا في sperm it triggers the secondary oocyte to complete meiosis 2 and another polar body forms. إذا في sperm فهذه كأنها إشارة للسكندري اوسايت انها هي تواصل في الميوزيس 2. احنا قلنا هي وقفت عند الميتافيز 2، فهذه التريجر مالها انه يلا كملي ميوزيس 2. انزين فيصير عندي بولر بادي ثاني. انزين meiosis produces 1 egg and 3 polar bodies. الميوزيس يعطيني egg واحدة و3 polar bodies. Polar bodies serve to dispose of chromosomes while retaining most of the cytoplasm in the egg. اوكي فالpolar bodies dispose يعني انه يتخلصون من الشيء، فالpolar bodies يعني كنا في chromosomes زيادة نقطهم على الpolar bodies نتخلص منهم بعدين شي كذي. انزين بينما السيتوبلازم تكون مستحوذة عليه الأج، تستفيد منه، تتغذى عليه. انزين the cytoplasm serves as a source of nutrients for the developing embryo following fertilization. عقب ما يصير الفرتيليزيشن الزايغوت يبغى انه هو يكبر ويتطور ويصير امبريو. هذه العملية محتاجة لنيوترينز، محتاجة لأغذية، فالأغذية نجيبها من السيتوبلازم. اوكي مني قاعد اراويكم هذه عملية سبرماتوجينيسيس على اليسار، على اليمين عملية اوجينيسيس. خلينا نشوف اول واحدة سبرماتوجينيسيس. طبعا نشوف الاسم سبرماتوغونيا هم الستم سيلز. فالسبرماتوغونيا بينقسمون وبيعطوني البرايمري سبرماتوسايت. البرايمري سبرماتوسايت بيصير له مايوزيس 1 فبينتج السكندري سبرماتوسايت. السكندري سبرماتوسايت بيصير لهم مايوزيس 2 بيعطوني السبرماتيدز. السبرماتيدز بيصير لهم maturation يعني انهم بينضجون وبيتطورون وهالشكل، فبيطلعون السبرمز النهائيين اللي هم اسمهم العلمي كان سبرماتوزوا. اوكي هذا السبرماتوجينيسيس. بينما الاوجينيسيس هو ايش؟ ان عندنا شو اسمها هذه، دقيقة بتشوف. اوكي الاوغونيا طبعا بيطلع منها البرايمري اوسايت. البرايمري اوسايت بيصير له مايوزيس 1 عشان يعطيني egg او مسامحة بيعطيني السكندري اوسايت و الفيرست بولر بادي. اوكي
طبعا السكندري اوسايت بتبدي في عملية مايوزز 2 لكنها بتوقف عند وين؟ بتوقف عند الميتافيز 2. إذا في سبرم بتكمل المايوزز 2، إذا ما في سبرم خلاص. أوكي، ففي هالحالة في سبرم، فهذا الشيء يخليها إنها هي تخلص المايوزز 2، ونفس ما شفنا البولر بادي انقسمت طلع عندنا second polar body. فإذا صار fertilization يعني مايوزز 2 يكمل. بعدين هذه الزيجات مني تصير الأج نوكليوس. أوكي، طبعا نفس ما نلاحظ إنه قبل المايوزز 2N مني 2N مني، بعدين من عقب مايوزز 1 NN. أوكي، NN، بعدين طبعا السبرم بتم N. أوكي، عقب الفيرتيلايزيشن بصير عندي 2N. أوكي، انزين الحين بنتحكي عن changes in chromosome number and structure. وش الأشياء اللي ممكن تصير لو تغير عدد الكروموسومز. although meiosis almost always proceeds normally، مع أن الميوزز تقريبا دايما يتم بشكل طبيعي، إلا أن ساعات في خلل. أوكي، فهذا الخلل نسميه non-disjunction. أوكي، فهذا non-disjunction هو عبارة عن failure of homologous chromosomes or sister chromatids to separate. أوكي، يعني يا إن في مايوزز 1 الهومولوجous chromosomes ما قدروا ينفصلون عن بعض، أو إن مايوزز 1 كمل عادي لكن المشكلة صارت في مايوزز 2 والسيستر chromatids ما قدروا ينفصلون عن بعض. فهذه الحالتين نسميهم non-disjunction. أوكي، results in gain or loss of chromosomes. non-disjunction نتيجتها إنه ممكن يطلع عندي كروموسوم زيادة أو كروموسوم ناقص. errors in crossing over may result in extra or missing parts of chromosomes. يقول لكم حتى crossing over لأن صار فيه خلل ممكن كنتيجة يصير عندي قطع من الكروموسومز أو قطع من المادة الوراثية تكون ضايعة أو تكون زيادة أو شي كذي. أوكي، في شيء اسمه euploidy يعني the correct number of chromosomes in a species. احنا ندري ان كل species عنده عدد معين من الكروموسومز، فإذا الرقم ماله صح، يعني إذا أنا إنسان وعندي بالفعل عندي 46 chromosomes، فأني حالتي ينقال عنها euploidy. أوكي، عندي الرقم الصحيح من الكروموسومز. أما إذا مثلا أحد عنده مثلا متلازمة داون، هذا ينقال عن حالته aneuploidy. ليش؟ لأن هذا صار له change in the number of chromosomes. أوكي karyotype هذا عبارة عن display of chromosomes arranged by size, shape and banding pattern for observing aneuploidies. karyotype هو عبارة عن يعني شيء نشوف فيه الكروموسومز، طبعا يكونوا مترتبين حسب الحجم والشكل والباندينج باترنز، ونقدر من خلاله نشوف الانيوبلويديز. يعني خلال أراويكم مثلا، يعني هذا الكاريوتايب. أوكي، يعني قاعد يراويني كل الكروموسومز، طبعا مرتبينهم حسب السايز، حسب الباندينج باترنز، ونشوف ان الانيوبلويدي صايرة مني في الكروموسوم رقم 21، وصاير عندي انه في كروموسوم زيادة. اوكي، non-disjunction occurs in meiosis 1 or meiosis 2. يعني it can occur in meiosis 1 or 2. ممكن ان non-disjunction يصير في meiosis 1 أو meiosis 2. نفس ما قلت لكم في meiosis 1 يعني بيكون ان الهومولوجous chromosomes ما قدروا ينفصلون عن بعض. إذا صار non-disjunction في meiosis 2 معناتها ان sister chromatids ما قدروا ينفصلون عن بعض. اوكي، it may result in gain or loss of chromosomes. نتيجتها ممكن إنه
يطلع عندي كروموسوم زيادة أو كروموسوم ناقص. ففي شيء اسمه مونوسومي، هذا شو يصير فيه occurs when an individual has only one of a particular type of chromosome. إذا المخلوق الحي عنده يعني اللي واحد من الكروموسومز، يعني مثلا إحنا عندنا 23 types of chromosomes ومفروض إن كل type في منه 2 صح؟ إذا مثلا أحد عنده مثلا نقول كروموسوم نمبر 16 عنده بس واحد منه فهذا مونوسومي. أوكي 2n-1 إنزين، يعني diploid بس ناقص لنا كروموسوم واحد في واحد من التايبس. بينما ترايسومي 2n+1 يكون بالعكس، إنه في كروموسوم زيادة، يعني بدل ما هالنوع في منه 2 يكون هالنوع في منه 3. ف occurs when an individual has 3 of a particular type of chromosome. يكون عنده 3 من نوع معين من الكروموسوم. أوكي، يعني الحالة الطبيعية إن إحنا مخلوقات حية diploid، فكل نوع من الكروموسوم يكون عندنا 2 منه. أوكي، إذا صار عندنا واحد ناقص يعني هالنوع عندي منه بس واحد فهذا مونوسومي. إذا صار عندي واحد زيادة يعني مثلا نوع من الأنواع فيه 3 كروموسومز بدل 2 فهذا ترايسومي. أوكي، خلينا نشوف اللي على اليسار المشكلة صارت من مايوزز 1، أما هذا اللي على اليمين المشكلة ما صارت في مايوزز 1، صارت في مايوزز 2. إنزين، المفترض شو يصير؟ المفترض اللي يصير في مايوزز 1 إن دلين الهومولوجز ينقسمون صح؟ المشكلة non disjunction صارت وما انقسموا عن بعض. أوكي، هذه المشكلة. إنزين، فايش صار مني؟ شو النتيجة؟ النتيجة إن 2 طلعوا 2n+1، 2 طلعوا 2n-1. أوكي، فهادلين ترايسومي 2 وهادلين مونوسومي بعد 2. هذه النتيجة. بينما إذا المشكلة صارت في مايوزز 2 يعني مايوزز 1 كمل عادي، الهومولوجز انقسموا، أكو واحد أكو الثاني. المشكلة صارت في مايوزز 2 هذا انقسم عادي ما في أي مشكلة، لكن هذا صار له non disjunction ما انفصلوا sister chromatids عن بعض، يعني صاروا 2 في نفس الخلية، فطلع عندي واحدة ترايسومي مسامحة وواحدة مونوسومي. أوكي، يعني من بين الأربع طلعوا عندي 2 مو طبيعيتين. أوكي، هذه إذا المشكلة صارت في مايوزز 2، إذا non disjunction صارت في مايوزز 2. بينما إذا صارت non disjunction في مايوزز 1 نلاحظ أن النتيجة أن الأربع مو طبيعيين. أوكي، Trisomy occurs when an individual has 3 of a particular type of chromosome. Trisomy يصير لأن المخلوق الحي عنده 3 من نوع معين من الكروموسوم. فإن humans 3 autosomal trisomies are viable beyond birth. أوكي، فيقول لكم في الإنسان الترايسومي إذا يعني طلع إنسان كذي انولد كذي إنه أوكي viable يعني يقدر يعيش. أوكي، most common autosomal trisomy seen among humans is trisomy 21. أكثر واحد شائع بين البشر اللي هو trisomy 21 اللي هو نسميه داون سيندروم. أوكي، متلازمة داون سيندروم. داون سيندروم ليش اسمها ترايسومي 21؟ ايش معنى 21؟ معناتها ان الكروموسوم نمبر 21 عندي منه 3. اوكي، ف 3 copies of chromosome 21 are present. The chance of a woman having a child with Down syndrome increases with her age. يعني المرأة كل ما كبرت في السن يكون الشانس أكبر إنها تنجب طفل مصاب بداون سيندروم، متلازمة داون. أوكي، ليش؟ لأن الأوسايتس بيكونوا مخزنين، فكل ما تخزنوا وقت أطول
The longer the oocytes are stored, the greater the chance of non-disjunction to happen. اوكي بتكون الفرصة أكبر إن non-disjunction تصير. اوكي فمني الكاريوتايب قاعد يراويكم. An individual with Down syndrome shows 3 copies of chromosome number 21. هذا الكروموسوم 21 في منه 3 copies، فعشان كذي نسميه trisomy 21 اللي هو الاسم الشائع ماله داون سيندروم. اوكي فاحنا خلصنا المحتوى، بس خلي اعطيكم امثله. خلينا نتخيل ان هذا عادي ما في شيء. اوكي عندي منه 2. اوكي خلينا نتخيل ان مثلا number 13. اوكي برسمها بلون واحد بس عشان نسوي بسرعة. number 13 عندي منه 3، فايش بنسمي هذه الحالة؟ بما ان عندي 3 فبيكون ترايسومي. اوكي ولأن الكروموسوم اللي عندي منه 3 هو 13 فبيكون 13. اوكي صارت شنها بي هي 13. إنزين لو مثلا بالعكس لو هذا 13 عندي منه بس 1، شو بيصير؟ لأن عندي يعني في واحد من الكروموسومات عندي منه بس 1 فهذا مونوسامي. اوكي وطبعا رقم الكروموسوم 13. اوكي ما يعني هذا مو وياكم بس انه يعني حلو الموضوع. اوكي this is the end of chapter 10. إن شاء الله يكون واضح. و thank you for watching. Good luck.